واستوى الرزق يا قلبي. شوفوا لي على هالنغم وعلى هالشوفة يلي ما بترحم. شاورما لحم بالبيت وبتنافس المحلات وبتاخد وين الضاع. عم نعطيكم وصفة بكل مصداقية بشغل البيت بلحم نظيف بينافس أكثر المحلات. طبعا لازم الشرحة تطلع معكم بهذا الشكل، ومهما كان اللحم قاسي عنكم بهي التتبيلة اللي حطيناها رح يفرط فرط ويطرى ويصير أطرى من هيك ما في. استوى الرزق يا قلبي. شوفوا لي يا هيك شرحة شاورما اللحم يا بلا. هلا حاعطيكم تركيبة بهارات اللحم الأصلية تدرس، والروايح شي غرام يا جماعة. طبعا في كتير ناس موجودة بأوروبا رح يقولوا لي نحن ما عنا لية خروف. سندويشة الشاورما إذا ما تسقسقت وانلدعت ما بتتاكل، وهلا سقسق بسم الله. طبعا هيك كانوا أجدادنا أهل أول، هيك يساوي السمن العربي وإلدع. وبنعطيها هيك هون الدعم كله. حاسس حالي بنص الشام عم باكلها. شوف الدعم، هي الشاورما اللي بدنا اياها يا عيني. ولا تنسى تعمل تاغ اللي بده يعزمك على هذا الصحن. قبل ما نباشر بالفيديو لايك واشتراك بالقناة وتعليق حلو مثلكم ويلا. شاورما اللحم في محلات بتشتغل بلحم الغنم، في محلات بتشتغل بلحم العجل، لكن انا بشوف شاورما اللحم هي اصلا بلحم الغنم، هو الاطيب والازكى. وكونه 90% من المحلات بتشتغل بلحم العجل، فقررت اليوم اسوي لكم شاورما اللحم بلحم العجل. من اي منطقه لازم ناخذ اللحم يا شيف بلال؟ من العجل. جماعه شاورما اللحم كلهم بياخذوا من الفخذ، بياخذوا من منطقه بيقولوا لها وش الفخذ ومنطقه بيقولوا لها وش الخد. هي ازرف واطرى شيء بلحم العجل. والمنطقه الاغلى والاهم باللحم هي الفتيله اللي بتجي بسلسله الظهر، سواء كان بالخروف او بالعجل. لكن انا نصيحه من الشيف بلال، اذا عم تساوي الشاورما بالبيت دائما جيبوا الفتيله سواء للخروف او للعجل. هي بتجي اطرى واطيب شيء بكل انواع اللحم. شايفين هي الفتيله هيك بتجي معنا بهذا الشكل. لما تجيبوا اللحم دائما بتشوفوا في عليه دم، هذا الشيء كيفنا نتخلص منه؟ بتجيبوا مي وبتنزلوا فيه اللحم يلي عنا، تمام؟ بهذا الشكل. وبنتركه هيك شغلة 10 دقائق ربع ساعة بيطالع كل الدم منه. طبعا اللحم بيكون لونه احمر وكتير غامق لانه الدم لساته فيه، وبيكون فريش وتازه. نحن ما بدنا اذا حدا عم يشتغل على السيخ حط اللحم ينقط من تحت هيك لون احمر او دم، بتنقعوه هيك بمي فبيطالع كل الدم يلي فيه. شغلة 10 دقائق للربع ساعة. وهلا شايفين المي كيف صار لونها حمراء؟ هيك طلع منهم الدم كلياته. واللحمة كانت غامقة وحمراء وهلا فتحت معنا. هلا لازم ننشفهم ونصفيهم كتير منيح. وهلا بنجيب السكين اللي عنا وبنعمل لها سنة. طبعا لازم قدر الامكان نحاول نقطعهم شرايح رقيقة. نشرحهم شرايح رقيقة، اما هيك بهذا الشكل تمام، او بناخد شرحة هيك سميكة شوي وبنشرحها هيك بهذا الشكل. طبعا لازم الشرحة تطلع معكم بهذا الشكل. شوفوا لحم الفتيلة بيجي طري وفارط، هذا هو اللي بدنا اياه، يعني مستوي قبل ما يستوي. وهلا بعد ما قطعناهم شوفوا لي كيف طلعوا معنا. هي القطعة اللي بدنا اياها. طبعا يكون اللحم نظيف منيح، ديروا بالكم يطلع لكم شي عصب هيك ولا هيك، بيعكر دنيتكم انتم عم تاكلوا السندويشة. طبعا بالاصل لما عم تاكل لحم وعند اكيلة اللحم ما في بهارات، بس ملح وفلفل. لكن الشاورما في إلها بهارات خاصة، دائما ريحتها ونكهتها بتطغي على اي شيء ثاني. هلا حاعطيكم تركيبة بهارات اللحم الأصلية. عنا من هي المعلقة الكبيرة معلقة فلفل أسود ومعلقة فلفل أبيض، وعنا من هي المعلقة الصغيرة زنجبيل، هيل، بهار السادة اللي هو الكبابة، خولنجان، محلب، كزبرة يابسة، بابريكا حلوة، توم بودرة، بصل بودرة. وعنا من نفس المعلقة لكن نصها، تمام؟ نصها قرفة، قرنفل، جوز الطيب. طبعا القرنفل ما لقيت عندي مطحون، حطيت حب، هلا بنطحنهم كلهم سوا. وعندنا ورقتين غار وخمس حبات مستكه، وهلا بننزلهم كلهم نطحنهم مع بعضهم. طبعا بالشاورما في عندنا بهارات غامقه وبهارات فاتحه. البهارات الغامقه بنستعملها شاورما اللحم، وبهارات الفاتحه بنستعملها شاورما الدجاج. لكن فينا نحط بهارات غامقه بنسبه خفيفه مع تركيبه بهارات دجاج. لكن ببهارات اللحم فينا نستخدم بهارات فاتحة مثل ما استخدمت هون، بهارات فاتحة وغامقة لكن بنسبة معينة. وهلا بنحطهم بأي علبة على الرف عنا، وبنكتب عليهم خلطة بهارات شاورما اللحم الخرافية الشيف بلال عمر. شفتوا طلعت معنا بهارات غامقة. طبعا مثل العادة هي الخلطة نسبة وتناسب للعيارات الصغيرة اللي هي منزلية فقط. جماعة المطاعم تواصلوا معنا عبر الصفحة للعيارات الكبيرة. وبنجي هلا لمرحلة الخميرة اللي هي تتبيل اللحم. عندنا كاسة لبن بتطلع 150 غرام، اللبن هو الزبادي، وعندنا 100 غرام زيت تقريبا بيطلع نص كاسة.
وطبعا بنجيب حبتين بصل بنفرمهم منيح وبنعصرهم منيح وبنجيب المي تبعهم فقط، بنحطهم تقريبا بدنا يعني بصلتين بكفوا تقريبا 3/4 كاسة. وبدنا فنجان خل صغير ومعلقة ملح كبيرة، وعنا لكل كيلو لحم معلقة واحدة من البهار اللي خلطناه. يعني شايفين كل هالبهارات اللي ركبناهم بدنا منهم معلقة واحدة، وهي هون اللي مع الميح، هون الفكرة. يعني هي المعلقة قليلة جدا، يعني بهارات خفيفة جدا جدا لكن بتعطيها نكهة وريحة لما بعدها قبرص. وانا بشكل شخصي بفضل ضيف معلقة طحينة كبيرة. وهلا نضربهم على الخلاط. يا جماعة هي المواد اللي عم نعطيكم اياها هي اسرار بنشتغلها نفسها بالمطاعم، كلها عم نعطيكم اياها بشكل مجاني. ومهما كان اللحم قاسي عنكم بهي التتبيلة اللي حطيناها رح يفرط فرط ويطرى ويصير اطرى من هيك ما في. جربوها وبتدعوا لي وعلى مسؤوليتي الخاصة. عادة نحن بالمحلات هلا بنغطيهم بنتركهم لتاني يوم، لكن اذا لحمة كتير ظريفة عنكم نفس هاي يكفي ساعتين 3 وتشتغلوا فيها. هلا في ناس بتشتغل بشاورما اللحم فقط، بتجيب اللحم بترش له شوية خل وشوية بهار وفورا بتشكه. انا ما بلاقيها ظريفة هي الشغلة ابدا. اما غالبية المطاعم الراقية والظريفة بتشتغل بطريقة تخمير هي اللي عم بشتغل فيها هلا. وهلا بنجي الصوص الطحينة تبعنا يلي بنسميه طرطور. عنا كاسة لبن وعنا نص كاسة طحينة، وبدنا عصير ليمونة، وبدنا سن توم كبير او 2 صغار، ولا ننسى رشة ملح شي ربع معلقة او نص معلقة. وهلا بدنا نضربهم على الخلاط، واهم شي ندوقهم اذا ناقصهم ملح او ليمون او طحينة. تدرس. يلي بيجيب نكهة شاورما اللحم هي اللية، فبنجيب 200 غرام لية او 300 حسب الكمية المتوافرة عنا. طبعا في كتير ناس موجودة باوروبا رح يقولوا لي نحن ما عنا لية خروف، شو نساوي وشو البديل؟ بتروحوا عند اللحام بتقولوا له بدنا دهنة بدن. شو هي دهنة البدن؟ هي بتكون القشرة اللي حوالين اللحمة مثل الزورة وغيرها، بنقشرها وبنجمعها مع بعضها وبنفرمها على الماكينة وبنقلها دهن بدن، بتجيبوا منها هي بتشتغل بدال اللية. واللي ما عنده هي وهي بده يحط سمن حيواني. هلا بنقطعها بشكل شرايح. وهلا بنجيب اللية بنسليها. وهلا عبين ما تنسلي اللية معنا لازم نحط اللحمات بالمصفاية يصفوا معنا كتير منيح. بعد ما يصفوا معنا منيح بننزلهم بنقليهم. وخلينا اللية هيك على النار هادية سليناها، ومثل ما شايفين غرقت وسبحت معنا. طبعا هيك كانوا اجدادنا اهل اول، هيك يساوي السمن العربي. اذا بدكم هيك حلقة للسمن العربي كتبوا لي بالتعليقات لساوي لكم حلقة جدا ممتازة. وعبين انسلت معنا اللي حطيتهم بالبراد صفوا على اقل من مهلهم، ولازم دائما يحافظوا على البرودة تبعهم. هلا بنبلش ننزل على اقل من مهلنا على دفعات. اول ما ننزلهم لازم نفرفدهم. والروايح شي غرام يا جماعة، يا هيك شاورما اللحم يا بلا. وهلا استوى الرزق معنا يا خالي، استوى الرزق يا قلبي. شوفوا لي يا هيك شرحة شاورما اللحم يا بلا. هاي هي شاورما اللحم بدنا اياها. ومثل ما بتعرفوا عنا بالمحلات دائما سيخ الشاورما عم يشرشر على الصينية الدهن والدسم وكل النكهة الطيبة، بس وين عم يشرشر؟ دائما على البصلات. فهلا بعد استووا معنا بنزيحهم هيك على جنب. يا سلام يا سلام. طبعا بنطفي النار عليهم وبنقول لهم للبصلات انزلوا هون، انزلوا شايف الكون، بس خذوا نكهة اللي تسقسقوا وتنهنهوا. يا سلام هي هي اللي بدنا اياها. وهلا تعالوا اعلمكم كيف بتلف سندويشة شاورما اللحم. بتسقسق هيك وبتاخد وين الدع. بعد ما لدعتها سندويشة شاورما اذا ما لدعت ما ظريفة. تجيب معلقة طراطور، حبتين بندورة، خلى اللفت، سحبة هيك بصل. هي احلى هيك شاورما لحم. يا عيني يا عيني. ولا ننسى رشة البقدونس. يا سلام. والشي الاساسي دبس الرمان. وهلا لف. سندويشة الشاورما اذا ما تسقسقت ولدعت ما بتتاكل. وهلا سقسق بسم الله. شايفين هي السقسقة اللي بدنا اياها. والدع والدع.
هي اللدعة اللي بدنا اياها، وبتمسك هيك بسم الله هيك، هيك بتتاكل اللدعة. هي اللدعة وكميش. حاسس حالي بنص الشام عم باكلها. لك يا ستار، لك يا نستار. وهلا خلونا نلفهم كلهم ونرجع لكم. شايفين كيف البصل هون مسقسق؟ بناخده هيك هو وسقسقته. يا عيني على السقسقة. ورشرش دبس رمان. طبعا سندويشة الشاورما إلها معلمية باللاف، يعني أي شيء بتكتره زيادة أو بتنقصه بتطالع سندويش الشاورما ما طيبة أبدا، إلها عياراتها الطحينة، البقدونس، البصل إلى آخره. وأهم شغلة لازم تسقسي. شوف هذا الدهن كلياته، بتعمل هيك بالسندويشة، إذا ما عملت لها هيك سقسقتها ما بتمشي حالها. وبعدين بتنزل هون على هذا الترتيب، تاخد هيك تعمل هيك تسقسي وبتنزل. وهلا بنجي مرحلة الكبس، اكيد بدهم كبسة، نعمل لهم الكبسة العجيبة. وهلا قرب شوف لي على النغم وشوف لي على هالرزق. هلا بنعمل لهم هيك القلبة العجيبة. الكبيس بسم الله. يا عيني شو هالسندويشة شاورما هاي، هاي الغرام. يا لطيف. ولا تنسى تعمل تاغ اللي بده يعزمك على هذا الصحن. يا سلام يا سلام. حركة دبس الرمان الخطيرة، نعمل له هيك. يا سلام. لك واستوى الرزق يا خالي، واستوى الرزق يا قلبي. شوفوا لي على هالنغم وعلى هالشوفة اللي ما بترحم. شاورما لحم وبالبيت وبتنافس المحلات. شو هالحكي هاد؟ جربوا وادعوا لنا. عم نعطيكم وصفة بكل مصداقية بشغل البيت بلحم نظيف بينافس أكثر المحلات وطعمه ولا أروع من هيك. فلازم تدعونا وتدعمونا لنستمر معكم ونقدم كل جديد. خلونا هلا بأجمل فقرة على السوشيال ميديا اللي هي ندوق. نسحب واحدة هيك بسم الله. شو هالحكي هاد؟ يا هيك سندويشة يا بلا. نعمل لها هيك معلقة طحينة. يا سلام. ضبطوا حالكم يا خيي. وبنعطيها هيك هون الدعم كله. هذا هو الدعم. رشة هي الدبس رمان. يا خالي يا خالي. بسم الله. يا هيك يا بلا. بسم الله. وهلا على المعدة يا خالي. لك شو هاد؟ لك ما بترحم، ما بترحم ابدا. شوفوا لي يا رب. شاورما بقلبها لك يا لطيف. وانتوا بس تجربوا الوصفة انزلوا على المحلات واشتروا شاورما لحم وشوفوا انو اطيب، هي اللي اشتغلناها بالبيت ولا تبع المحلات. بسم الله. شو ها؟ يا رب دخيلة. وطبعا انا ساويت نص الكمية وتركت النص الثاني لبكرة. خلينا نغذي حالنا ونتغزل نحن وياهم. ومثل العادة كان معكم الشيف بلال. سلام. والله انا حالف اليوم ما اقوم هيك لانهيهم. نعمل لها هيك، هي الغطة العجيبة. يا عيني يا عيني. ودائما ضل مخبي على جنب هيك وهيك كرمال تسقسق حالك وتظبط حالك. مع وحدة دبس يا خالي. بسم الله.